السلام عليكم البنات، لاباس؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جمعة مباركة يا ربي على الجميع. اليوم الجمعة وقلت علاش لا ما ندير واحد البغيوش اللي كيدار مع نخلطوه مع الليمون. دونك عندي لا فارينه. لا فارين كديروها على حساب افراد العائله ديالكم، كيلو جوج داكشي اللي بغيتو. هاد البنات هاد البغيوش شتو عند واحد الفيتناميه، حيت انا عندي صحاباتي بزاف فيتناميه مشيو كنتلاقاو في المدرسه وكنهضروا، وحده كتقول وقالت لي راه كندير البغيوش، ومشيت عندها وشت البغيوش وشتو درتوه هي بالليمون، بهاد الليمون. الليمون قطعاتو وطحناتو بحال زعما ديرو تعصروه وديرو ولا سميتو عصراتو وخلطاتو هو والخميره والملحه. وداكشي اللي درت صافي داكشي اللي درت البنات. دروكا غادي ندير معكم المباشر البنات. انا كما وريت لكم هذه هي الخميره، غادي ندير معكم داكشي اللي درت هي. ولا عندكم الجي دورانج فري تقدروا ديروه. فوالا غادي تقشروا الليمون، هادشي اللي درت هي قشرات الليمون. المهم كيتو عندها زوينه البنات، يشبه بحال ديالنا. كتحيدوا هاد الخيوط، الا كان هاد الخيوط ولا شي حاجه كتحيدوا الخيوط وتنقيوه مزيان وديروه. فوالا هادشي اللي كاين. الليمون نديرو على داكشي اللي غادي يجمع لكم الخليط. الا ما قدكمش ديروا الماء السخون، صافي داكشي اللي كاين. الحقيقه انا جبتو لكم في الثلاجه بارد. راه كثرت الخميره. الخميره ديروا الخميره حبيبات ولا الخميره ديال العجين ديال البولونجي ولا ديال العجين. ممكن تحيدوها، المهم اللي بغا يصفيها البنات. عندكم زعما الاختيار. هي ما صفاتوش مي نقاتو مزيان، ما حيدات ليه كلشي هاد الخيوط. انا كتعجبني الماكله ديال الفيتناميين بزاف، كيديروا سكري صالي، تكون زوينه. انا تعجبني، ما عرفت زعما شاكا سون شوا، واحد الاختيار ديالو. المهم هادشي راه فتحت كما قلت لكم الثلاجه، لقيت هادشي وقلت علاش لا ما نديرو. فوالا هذا الفغي راه عندي جي دورانج، ولكن ماشي الفغي هذاك ديال المكازا. نديرو مع هاد 5 الليمونات اللي بقات. البنات اليوم الجمعه درتو شي سكسو، هذا هو اللي كيدوز، سكسو سخون. ولا زعما الحقيقه والله زعما قلتها ندير هاد البغيوش، ولا صدق ليا غادي ندير واحد البلاصه. يمكن راه ديجا هضرت لكم عليها، واحد تيقولوا لها لا غي سو كور، واحد الجمعيه ديال القلوب. واحد الجمعيه كما كنعاود لكم ديما كتقيدوا فيها ب 5 اورو العام، 1000 ريال العام. فيها الكحلين، فيها الشينوا، فيها العرب، فيها كل شيء، زعما جميع الجنسيات كتقيدي فيها. وكيعاونوك باش ديري الوراق، كيعاونوك ماشي الوراق باش تجلسي، زعما الوراق الا خاصك شي ورقه، شي حاجه ديال الاداره، ولا شي ديري فوتوكوبي، ولا تيديروا لي سورتي، كيديروا داكشي كلشي رخيص. وفوالا كتدخلي لديك البلاصه. نقدر نصور لكم الا بغاو، ما عرفتش، حيت كاين اللي كيبغي كاين اللي كيبغيش. كتدخلي كيكون اتاي، كيكون قهوه، وكاين كيجيب ليهم الكاطوات، وكاين كيجيب مسمان، كاين كيجيب. وراه ديت لهم انا شحال من مره، وراه تعجبني يدي اليوم الجمعه باش ندي شويه الاجر. المهم الا خرج ليا مزيان راه غادي نديه، يا با دو ريزون ما غادي. المهم راه تما تيدخلوا الناس كيكون مع البارد الحار دوكا سخون، قهوه واتاي زيد ليه الزبحده، كيهز الزبحده صافي. سمحوا لي البنات واخا طولت عليكم شويه، بغيت غير نوري لكم داكشي زعما هي اللي دارت هي مباشر. نقدر انا نزيد لي واحد شويه السكر، معلقه ولا جوج، هي ما دارش السكر. ما عرفت غادي يجي انا غنديرو قدامكم.
صحتكم. باش نشوف زعما واش يطحن مزيان وباش المهم انا غادي نقدر نصفيه. بريفيرون نحيد البريز حيت هاد الدور ضربني 2 مرات. غير طويل يا عمر. واحد المره بشحال هادي يقول واحد 15 عام ولا 20 عام هادي، واحد المره ضربني في المغرب الضو، كانوا يديا فازقين ودرت البريز. لا بغيت نشعل ديك الساعه يلاه خرجت نجاة عتابو. بغيت نسمع نجاة عتابو ودرت البريز وما يضربني، وراه مشيت زعما للسبيطار وكنت زعما شويه في الخطر، شويه ما وقع ليا والو الحمد لله. ووقعت لي عاود في فرنسا. كنت خدمت واحد الكوليج، المهم كنديروا الاقسام كنديروا كلشي داكشي، وهي هذيك وليت بغيت ندير لاسبيراتور ودرتو ويرميني. بحال رماني من هنا لتما، ومن ديك الساعه كنخاف والله. ما كنت توت لا جورني في لوبيتال. قال لك الطبيب راه عندك الزهر، قلت له راه 2 مرات هذه ماشي مره. المهم باش نقرا عليكم ديما كنعاود لكم القصص. انا غادي البنات عند شويه الملحه. ما جو بريفير شويه الملحه. المهم الملحه ديرو غير شويه، داكشي اللي بغيتو. الخميره حيت حتى هي دارت الخميره، درتها يمكن غير غادي نشوف. والله ما دقتوش كاع كي داير واش هي راه دارتوه هكاك. هي خص ديريه ناتوريل، مي قلت لها انا راه تيكون فيها هاد الحبيبات. ما جو بريفير نصفيه. البنات صفيو كيما قلت لكم كيكونوا دوك الخيوط. وكان المشكله خصني نعجنو ونشوف او ميم طون، نعجنو نشوف واش كان عليا نعصرو ونديرو شي كاس ونديرو ديريكتومون. شتي البنات تيبقاو فيه هاد الحبيبات، شتيهم تيبقاو فيهم هاد الحبيبات. هي ما عرفت دارت كلشي هادشي، ولكن والله ما باينش وحق الله. ما بانش دار بحال داك خيزو، داك لي كاروط غابي، داكشي اللي زعما اللي بان ما بانش ليا. البنات غادي نزيد ليه 1 معلقه السكر. انا جو بريفير، هي ما درتهاش. ندير معلقه حتى ل2 المعالق السكر البنات. ها وحده، ها الثانيه. هاني دروك غادي نعجنها البنات بسم الله. وفي غاميزير غتبقى نزيد ليه زعما الا خاصني بقى نزيد غادي خاص. وي باين. بنات لي قلت لكم الا خاص زيدوا الماء سخون. سمحوا لي
كنشوف راسي الا كنشوف الفيديوهات كنقول كل قيت غير يدوز بزاف ولكن كنشوف الفيديوهات ديالكم البنات والله ما عرفتش نكذب عليكم، كلشي كنشوف الفيديو ديالو من الاول حتى الاخر. يعني داكشي علاش كندير لكم مشاهده كامله، كنخدم معاكم بالمعقول، نتوما خدموا معايا بالمعقول. المهم فضلا ماشي امرنا البنات، وكما كنقول لكم كنشكر بزاف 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 المصريات اللي المهم كيتبعوني بزاف وكاينين معايا، وتنشكر زعما جميع الدول العربيه الاسلاميه، كاين معايا التونسيات، كاين الجزائريات، تحيه للجزائر والمغرب. والمهم باغي تشارك معايا كنقول لكم شكرا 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 والله الا كنبغيكم وانا معكم في النيه، كنقول لكم نيه البلاد نيه والزازات المهم ماش نكتب، غادي خصني الماء البنات الماء سخونه، انا راه عندي ماء الشوفاج دوك سخون كنتسنى يجي. غادي نجمعوا يا البنات، حيت ما عندي والو ما ندير غير هادشي اللي عندي، ما باش ندير لكم الفيديو صغير زعما 10 مينوت، داكشي كيكون خايب 10 مينوت ماشي بزاف. كنظن البنات انا معاكم واضحه وحق الله، سمحوا لي كنهضر معاكم كنتناقش معاكم كلشي كنديرو معاكم، ماشي زعما كندير غير الماكله، ولكن زعما كنفضل بحال هكا الا كنت معاكم كنهضر معاكم، علاش لا. يمكن البنات غادي نقطع باش ما كاين بعض اللي ما غاديش يبغي كيتسنى حتى نعجان ونجمع ونسميتو. البنات غادي نجمع هادشي على خاطري وما غاديش نكثر عليكم، وبقاو معايا ما تمشيوش بعيد. غادي نجمع العجينه وغادي نجي نوريها لكم، باش حيت خصني تخمر وتخمر وتخمر، وخصني مع الوحده ونص ولا جوج خصني نديها لديك لاسوسياسيون ديك الجمعيه، وباش نوجدها لهم ونديها لهم في سبيل الله اليوم الجمعه، اللي بغا ياكل شي حاجه في سبيل الله. المهم بوباتي العجينه هي جمعتها، تكون كتشوفوا كي كتكون ها هي. غادي نخليها تغوبوزي واحد شويه واحد 10 دقائق باش نحلها بحال الطريقه ديال المسمن، وغادي نطويها وغادي نرجع نقول لكم اشنو غادي ندير معكم. لما كتشوفوا كتكون صفرا شويه بحال هكا فوالا غنخليها تغوبوزي شويه كما قلت لكم وغادي نرجع معكم. رجعت معكم من جديد يا اخواتي، هانتوما كتشوفوا انا غادي واش كتبان ما كتبان ما ديما معكم، غادي ندير لها بحال داكشي ديال المسمن، غادي نقطعها سمحوا لي نقطعها، غادي نهزها بحال هكا صغيره، غادي نهز واحد الجبانيه ندير فيها شويه الزيت حيت باش اليدين ما يتلصقوش، كتعرفوا الطريقه كيفاش. فوالا هذا راه دهنتو شويه الطاوه دهن مزيان، صافي كتدهنوا يديكم شويه بحال هكا، ايوا تعرفوا كلشي زعما ما نحتاج نقول لكم الحادقات. المهم كتقطعوها بالطريقه اللي بغيتو، تخرجوها كبيره خرجوها تديروها، انا ندير ليها غير هاد الطريقه صغيره بحال هكا، وغادي ندير معكم شويه حيت الفيديو غادي يكون صغير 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 كما كنقول لكم. راه نخرجها بحال الطريقه بحال هادي هادو، وصافي غادي تتبعوا بحال داكشي ديال المسمن ولا اش كيقولوا لها خوتنا الجزائريات المحاجب زعما المسمن ولا المحاجب. معليش يخرجوا ليا بزاف، ما عجنش بزاف دوماج، يمكن غادي نصغرهم يمكن كاع حيت شنو ما يخرجوش ليا، غادي نديرهم غير بهاد الطريقه صغيره، هادو غنقصهم حيت غادي يتلاصقوا ابخي، غتكون وحده حدا وحده بحال دي ميني باغيت صغار
ومع غادي يخمروا، غادي تلاصقوا. باش نوري لكم الطريقه يا البنات. ها هادي غادي بحال هكا يا البنات، ها نتوما. وغادي نقطع حيت باش ما تملوش مني ملي غادي نكمل هاد دي بتيت بولات، بحال هكا، وغادي نرجع معكم. حبوباتي دروكا انا خمر واحد شويه، نتوما خليتو خمر واحد شويه باش يساعدني باش نصيبو. وراه ديجا درت واحد شويه، ها هما انا بديت فيهم. غنوري لكم كيفاش نسرحها. كديروا بحال هذا الشكل، كتخلي واحد شويه اتساع هكا، ولا تقدروا كديروا باش يخمر من جديد. هانتوما كتشوفوا الطاوه راه بروبر نقيه، راه غير معطله عندي، هذه 10 سنين عندي، كنغسلها مزيان. وكتعرفوا حاجه قديمه كتكون ديما افيكاس. المهم البنات غادي نوري لكم الطريقه. الطريق ساهل، ديروا ليه بحال المسمن، بحال المحاجب. نتوما كتشوفوا غير باش تكون طويله شويه بحال هكا. ما كاين مشكل الا تقطعات، الا تقطعات سي با غاف، الا فيها شويه ديال الثقوبات هكا بحال هكا. المهم باش تقدروا تروليوها. هانتوما كتشوفوا البنات بحال هكا. اظن الطريقه واضحه يا البنات. هادشي راه مبسط. كطوب واحد شويه بحال هكا، هانتوما كتشوفوا واحد شويه بحال مسمنه، بحال كطوب الجانب الثاني الى الاخر بحال هكا، بحال هكا. تتكون بحال واحد الشريط طويل، كما كتشوفوا. وتسرحوها حتى تكون عاود طويله. على داكشي علاش قديتو البنات، ماشي صافي. وبقى طويبها، تتكون بحال امتي بوده، بحال بوده. طويو وديروا طويو وجبدوا واحد شويه صافي حتى كتوصلوا للنهايه. المهم ما كاين مشكله تقطع ولا شي حاجه، ما تخافوش. كتكون بحال هكا البنات، ها كتكون بحال هاد البتي بوده بحال هكا، فوالا. وكنديرها في الطاوه اللي بغيتو، تكون كاري، تكون انا عندي هادي، ما عندي غير نكثرها بزاف. عندي انا هادي الطاوه. كاين عندكم انا عندي دايره ولكن صغيره. الكاري كتكون زوينه كاري، ولكن ما المهم ما غاديش نطول عليكم. غادي نكمل بهذا الشيء، تنكمل كامله ونرجع معكم. لا نتوما كتشوفوا انا درتو على هذا الشكل. نتوما ديروه على الشكل اللي بغيتو، ديروه كاري، ديروه. انا غير هاد لا فورم اللي لقيت زعما باش نديرو في هاد الطاوه دايره ما كتكونش فاسيل حيت كيزلق. هانتوما كتشوفوا ملي كديروه هكا شويه كيزلق. المهم ديروا بلا لا فورم اللي بغيتو. غتقبطني التصويره هكا في يوتيوب واخا يوتيوب ما كنعرفوش اش غادي يقبط. المهم انا غير باش نوري لكم. دروكا غادي ندهنو بالصفر ديال الابيض، وغادي ندير عليه شويه الجرجله الكحل والابيض، وغادي نوري لكم سميتو كما المراحل. دروكا غندير هاد الجرجله السمسم، كيقولها السمسم. هذا السمسم الكحل وهذا الابيض. هانتوما كتشوفوا تقدروا ديروا دوك الجنجال الاخر حتى هو تيكون زوين. صافي فوالا. غادي ندهن بهذا. سمحوا لي انبيتيز، دهنوا بالصفر الابيض هو الاول. ديروا لها قطره ديال الخل البنات، قطره الخل باش ما يكونش الريحه. هاد الصفر الابيض ديروا لها قطره ديال الخل باش ما تكونش الريحه. البنات غندهنوا دروكا بالصفر ديال البيض. هانتوما كتشوفوا الصفر ديال البيض. كنوري لكم حيت كما كنقول لكم ديما الكاميرا عندي والو
غدهنوه بالصفر ديال البيض. الصفر ديال الصفر زعما ماشي البيض، غير الصفر باش يكون حمر زعما. البنات قبيله فاش درت لكم المقادير نسيت ما قلت لكم يكونوا فيها 2 بيضات، راه ما درتهمش سي ترو طار ما عندي ما ندير. فاش ديروا لا فارين ديروا 2 بيضات مع داك العصير ديال الليمون. استسمح البنات، قلت والله كنقولها لكم ما فيهاش عيب، ماشي حشومه، الواحد كينسى، حنا كلشي بني ادم، كلشي كنخطاو كلشي كننساو كلشي. المهم ديروا 2 بيضات البنات، ديروا 2 حتى 3 على حسب الخليط ديالكم. هادو ما درتهاش ليهم، غادي نعاود عليهم حيت قبيله درت عليهم السمسم. هادي كتزلق باش تجلس بلاصتها. باش مزيان الواحد يديرو في الطاوه كاغي، كيكونوا وحده حدا وحده، كيكونوا زوينين، وحده كتكالي وحده بحال الصف. المهم غادي ندير كلشي هادشي، ما عادش نخليه يخسر. وغتخليوه يخمر البنات. مهم هاد المرحله تكون تخمر مزيان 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 باش تعطي النتيجه ديالها. فوالا انا باش نخسر هادشي زعما يبقى هاد شويه اللي غادي ما يخسرش. فوالا البنات هانتوما انا درت ليه دهنتو بهاد الصفر ديال البيض، هانتوما كتشوفوا بحال الشمس. ودروكا غادي سمحوا ليا، دروكا غادي نديرو السمسم. غادي نقرب الكاميرا هنا سي بون. دروكا غادي ندير هاد السمسم البنات اللي عندكم، ما بغيتيش ديروه ما ديروهش، انا غير باش تيكون زوين هاد الديكوراسيون، كيعطي له كوت. السمسم زوين فيه منافع كثيره البنات، انا كيعجبني بعدا ما كيخطانيش. ديما كنديرو في الخبز، كنديرو في زيت العود، كنديرو في كنديرو شعري. شعري قطعتو، ما كان عندي طويل 5 سنين هادي ما قطعتوش، قلت غنقطعو واحد شويه. بنتي حتى هي طويل ليها، قطعتو لهداك العام طول ليها بزاف. دوكا غادي ندير هاد السمسم الابيض، نتوما كتشوفوا قربوا الكاميرا باش يكونوا الوان، زعما يكونوا الالوان الابيض والكحل تيجي زوين. ما من النص كيطيح ولكن ما كاين مشكل سيسا. نتوما ديروا على داكشي اللي بغيتو البنات، داكشي اللي عندكم في الدار، عندكم ما عندكم ديروا، غير هو تيكون زوين كما قلت لكم. لا ديكوراسيون كيكون زوين. نكمل هذا اي سي بون كترش. البنات هانتوما كتشوفوا الطاوه كي دايره. غادي نخليها واحد تخمر واحد شويه، غادي نشعل الفران وغادي نخليها باش تخمر ليا في ساع، وغادي نديروه يطيب. صافي البنات بقاو معايا. البنات دوكا بقى معايا واحد شويه د الوقت، وقلت علاش ما ندير معكم واحد العصير.
كيبقى ليا شويه التفاح، شويه البنان، شويه بايخصه. هانتوما كتشوفوا كيبدا شويه كيكحل، ولكن الا كان بحال هكا راه باقي مزيان. عندي التفاح، عندي البنان، عندي بوعويد، هذا هو البوعويد ولا الاجاص البنان كنقول بالدارجه العربيه، وشويه الليمون. تعرفوا في الاخر ديال السيمانه كي كلشي كيبغي يخسر وكيعجبني انا. انا محتاجه هذا العصير حيت وقت من الصباح غادي ندير معكم هذا العصير. هو الحقيقه منعش، فيتامينات، كله فيتامينات. البنات غديروا السكر، شوفوا غديروا السكر اللي بغيتو. انا غادي ندير بوغ لانستون غادي ندير 2 كويير دو سكر، 2 معالق ديال السكر. داكشي على حساب الذوق ديالكم. غديروا الحليب، تقدروا ديروه بالحليب، تقدروا ديروه بجي دورانج. انا كيعجبني بالحليب ديما كنقولها لكم. غادي مابغيتش نكثر، غندير غير شويه شي بوغ لانستون. وغادي ندير هاد الفاني كيعطيهم لوغو زوين البنات. الفاني غادي ندير وحده ونص، قادر ندير وحده ونص غنديرها. فوالا. وغادي ندير هاد ياغورت ناتور، هذا ياغورت ناتور كتشوفوا. بقى هو تا هو عندي في بيت نقي الفريجيدير وخصني نخوي كلشي. غديروا وحده حتى لجوج وديروا لو اللي بغيتو، فاني اللي بغيتو. انا غير هذا بزاف كنشريه مع كنخدم به بعض المرات كتاكلو بنتي. فوالا وصي بون داكشي اللي كاين. غادي نمسح يديا ما يكونش عندي الماء. اتونسيون نخاف انا. مرة كنوقفها حيت داك النهار شويه ما ضربتني عاود. غادي نشوف واش طحن ولا غنزيد ليه. المهم نديرو بنات روعه وحق الله ما نعاودش لكم. اسمحوا لي العيالات اللي حاملات والله الا روعه، جا خاطر وزوين. عاودي واحد شويه. سي بون. هو درتو قدامكم البنات، كيجي رائع. وغادي ندير معاكم اون ديريكت باش نوري لكم. وعندي الفران خصني نمشي نطلع عليه. هذا خصو البنات اللي داروا بحال دروكا درتوه اليوم خصكم تشربوه النهار ما يبقاش الا تيكون خايب. فوالا البنات كما كتشوفوا كيكون خاطر وكيكون زوين. هذا الا شربتوه والله الا غير تشربوا كاس ولا جوج توت لا جورني دي فيتامين كاع ما تاكلوا. المهم البنات انا غادي نخليه هكا. غادي نمشي نطلع على الفران ديالي ونتلاقاو في التقديم ان شاء الله باش نوري لكم داكشي اللي درت. البنات هذا راه طاب، شوفوا نوري لكم. بالحقيقه يلا خرج من الفران باقي سخون كيشهي ريحته.
ما بغيتش نخليه يطيب بزاف حيت الا طاب غادي يتحرق. انتما كتشوفوا البنات، الا عجبكم هادشي ما تنساوش بحال هذا تهلاو فيا بواحد اللايك وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم مع الاهل ديالكم. وكنقول لكم ديما راه كنشكركم ديما. نقربوا الكاميرا شوفوا شوفوا كيشهي البنات. ما بغيتش نقسم وحده حيت غادي نديه لاسوسياسيون ديك الجمعيه. ما بغيتش زعما الا تحيد فيها حدا تجي خايبه. نقدر نشوف ولكن المهم هذا العصير المنعش ديال البنان ديال البوعويد ديال سمحوا لي الايجاص والليمون والله كيكون منعش البنات. ما تشبعوش منه راه دقتو. اسمحوا لي خاطر البنات خاطر زوين بصحتكم وراحتكم البنات. غادي نقدر نشوف الا نقدر نقطع وحده بلا ما زعما راه درتو لكم نتوما القناه او ميم طون درتو زعما الجمعيه باش زعما الا باش راه باقي سخون. بعدا تحشمني يا ربي الحلا تحشمني. غادي نحيدها باللطافه البنات. شوفوا كي كتكون. شوف غنوريها لكم من هنا ما تحرقات ما والو. ما بغيتش نكثر عليه زعما العافيه. نتوما كيكون هشيش وطويل ريحته زوينه وعلى البنات هادشي كنقول لكم. كنتمنى يعجبكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا تشتركوا في القناه ديالي. واللي ما دخلش ليها يدير الابوني. كنقول لكم جزاكم الله خيرا. شكرا والى اللقاء. نقربوا شويه كم بالكاميرا باش تشوفوه. ما بابا تقدني الكاميرا هكا ما عرفتيش عقدتني بزاف د المرات. والله واخا كندير التقديم زعما كنقدم الطبق اللي غادي الرئيسي اللي غادي نقدم. الكونتور كيدور كيدق اللي بغا وكنخليه صافي. هانتوما صافي البنات. وكنقول لكم شكرا والسلام عليكم.